السلام عليكم خياتي، مرحبا بكم على سلامتكم في قناتي. نرحب بالجميع وان شاء الله تكونوا بخير ويدخل عليكم هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة. مازلنا مع اطباق سلسلة اطباق رمضانية. ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا. كما كنتوا تشوفوا البنات، اليوم جبت لكم القرنيط en sauce tomate، يعني طريقة سهلة للتحضير. حضرته هنايا مع الرز والمطلوع كما كنتوا تشوفوا، نزينوهم بشوية حشيش شربه ومعدنوس، ونروحوا مباشرة لطريقه التحضير او طريقه التنظيف. يعني انا ما كنتش نظفته هنا في الدار، كنت شريته منظف من برا، قعدت لي غير هذيك la peau ديالو وراني نسخن له في الماء من جهة من هيك. voilà البنات، هنا شوفوا تلقاو له هنايا القلب ديالو تنحيوه له، même هنايا هذا الراس تلقاو كامل الاحشاء ديالو لداخل. هنا قلت لكم انا شريته منقي، mais الا حبيتو نجرب يعني نوريكم كيفاش ينقوه ماشي مشكل، حطوا لي في التعليقات اذا كنتو حابين نوريكم كيفاش ينقيوه. شوفوا البنات، هاد la peau ديالو يعني سهلة، surtout كي يكون كبير. انا شريته شوية صغير، هذا واش لقيت. كي يكون كبير يتنحى لكم facilement هكذا la peau ديالو. شوفوا البنات، هكذا غير تجبدوا يعني يتنحى لكم facilement. شفتوا ما تنحى لكمش عادي، انا هذا ما حبش يتنحى، ما حبش يتنقى عليه، تنقى عليه غير في الراس ديالو. شوفوا البنات، هاي ليك ما حبش يتنحى. هنا نسخنلو الماء عادي، درت la cocotte يسخن لي شوية تاع الماء. شوفوا البنات، هنا normal تنحات لي هكذا. شوفوا كيفاش هنا جا ساهل شوية، ولكن الاخرى ما حبش يتنحى. alors سخنت الماء. voilà البنات، على بالكم الاخطبوط يطلق بزاف الكحوليه، صافي تنقيوه مليح تحت الماء، surtout كي تجيبوه معمر هكذايا. انا قلت لكم شريتو نقي. شوفي تشدي la cocotte ديري فيها شوية تاع القارص هكذايا. voilà البنات، ومن بعد دخليه ثلاث خطرات كيما راكي تشوفي، ونحطو لداخل ونخليه يطيب. نغلق عليه واحد 15 minutes يكون وجد معايا، هكذا يجيني ساهل في التنظيف ويكون دخلته طيابه. voilà البنات، انا كنت من قبل درتو بات في الثلاجة، كنت بيتو في الثلاجة، يعني كي تبيتوه في الثلاجة راح يجيكم ساهل في الطياب ديالو. voilà البنات، انا يا ربع ساعة شوفوا ما شاء الله تم تنحالي كامل هذاك القشور ديالو، la peau ديالو تنحات facilement، ما حش يدي معاكم كامل الوقت. en plus طابلي في la cocotte. voilà البنات، دوك نوري لكم كيفاش تنقيوه. شوفوا هنا كان طاب. نجيبو هنايا نخليه على طاولة ولا كاش كيما كتشوفوا هكذا في لوحة، نبدا نقية. على بالكم يجيكم ساهل بزاف. شوفوا كيفاش يعني تنقى وحده، هذيك la peau ديالو تتنحى هكذا facilement. يعني هو راه سخون شوية هنا، ولكن لازم تكوني rapide شوية باش يتنحى من قبل ما يبرد. voilà شوفوا البنات شحال ساهل، ساهل بزاف كيف تيطيب هكذايا، تنقيوه بكل سهولة. voilà البنات، surtout هكذا كي يكون صغير يجيكم شوية صعيب. قلت لكم في الاول يعني la peau ديالو ما تنحاش، بصح كي يكون كبير تقدروا تنحيوه كي تكونوا تنقوه مع الاول. وكي يكون صغير دخلوه في الماء، عطولو وقتو، surtout في la cocotte راح يطيب لكم هكذا. شوفوا واش خرج منه هذا كامل. دوك من بعد ما نقيتو نزيد شللتو ونقطعوه هكذا صغيور برك هكذا البنات هكذا، ونخليه بجيه هنايا. مشيتو هنايا مع الرز، رز بيض simple ما فيه والو، فيه غير شوية ملح وشوية زيت وورقة رند. غليتو غير في شوية، قلت لكم شوية ملح شوية زيت وورقة رند. voilà يا خياتي، روحوا للدرسه تاع القرنيط. هنايا درست راس تاع الثوم مع شوية فلفل احمر. هنا جبت البصل، الراند، الطوماطيش تاع الباطا، طوماطيش مرحيه، هنا خليط تاع كزبر مع حشيش شوربة والزيت اكيد. في مقلة ندير الزيت ديالي ونحط هذاك الراس تاع الثوم المخلط مع فلفل دريس، كنت درستو في المهراز. انا نحب الدرسه نخدمها في المهراز، ما نحبهاش في ال hachoir، خاطر يعطيني واحد ال goût بزاف بنين. voilà خياتي، نزيد هذيك الكمية تاع البصل، ما نديرش بزاف البصل، ندير غير شوية تاع البصل ونخليهم يدبالوا غير بالعقل à petit feu. كي تشوفوا خيات هذاك الفرن هذاك الصغيور كامل باش ما يتحرقليش الثوم ونتوخد، خاطر على بالكم الثوم دائما نقول لكم الا فات تحرق خلاص غير رمية وعاودي واحد اخر، خاطر يعني الطبق ديالك راح يجيك مر. بالكم البنات دائما كي ديروا الثوم مدروسة عسوها. voilà البنات، نخليه نغطيه ونخليه يدبل لي هذاك البصل مع الثوم. هنا في جهة اخرى كنت نعقر في البسماتي تاعي، في الارز بسماتي. voilà البنات، قلت لكم درت له شوية زيت ورقة رند ودرت له شوية تاع الملح. هنايا خليته راهو يغلي، دوك يطيب نحيه ونصفيه. voilà البنات، نرجع للدرسه ديالي من بعد ما دبال لي البصل كما كنتو تشوفوا هكذايا يدبال لي البصل والثوم، نضيف عليه طوماطيش، مغرف طوماطيش تاع الباطا وحبه كبيرة تاع الحب مرحيه هكذا. كيف كيف نعطي لهم الوقت باش يتحمسوا à petit feu كيف كيف هكذا البنات. خلطوها مليح حتى تتحل هذيك الطوماطيش تاع الباطا. voilà نخليها قلت لكم تتحمس. هكذا البنات نرجع ليها نلقاها يعني تحمست وقعدت غير هذيك الزيت من الفوق. شوفوا البنات هكذايا، شوفوا ما شاء الله، شوفوا قعدت غير هذيك الزيت من الفوق. هنا تعرفوا باللي خلاص التحميسه ديالكم راهي واجدة. نمرق بشوية تاع الماء، ما نديروش بزاف parce que انايا القرنيط ديالي راهو طايب، ما نكثرلوش بزاف الماء، juste تدخلوا هذيك البنه تاع الدرسه ونحيه ونطفي عليه. هنا البنات ندير شوية تاع les épices، ندير الكوري، ندير الكمون، نكثر شوية parce que على بالك الدرسه تحب الكمون، شوية فلفل الكحل. ودايما كالعادة كي نقول لكم sauce tomate يعني نقول لكم زعتره، زعتره ولا زعتر. واكيد اكيد يعني الرند لازم يكون في الوسط. عباكم الرند ديالي شوية صغير، درت له هكذا وريقات صغار، والفلفل اخضر يعني مقطع des rondelles هكذا، اختياري كل واحد واش يحب. انا نحب الفلفل، واحد اخر ما يحبش الفلفل ما يديروش. voilà البنات، ونضيف عليه هذاك القرنيط ديالي اللي قلت لكم من بعد ما غسلته هكذا، toujours à petit feu. نخلي الدرسه تاعي تكتك هكذا البنات، يعني باش تدخلوا هذيك البنه تاع الدرسه. ونضيف عليه الحشاوش ديالي اللي قلت لكم مزيج بين معدنوس وحشي شوربة هكذايا، ونغطي عليه نخليه قلت لكم ياخذ راحته هكذا البنات. ومن داك نطلع عليه هكذايا، نحركو شوية. شوفوا البنات كيفاش تشرب لي كامل هذيك la sauce. دوك نزيد له شوية ونطفي عليه. دوقوا البنات، دائما دوقوا الملح قبل ما تطفوا، دوقوا الملح، بالك نسيتو ولا ما قلت لكمش عليه. دائما نقول لكم الملح، انتو تعرفوا ال goût ديالكم واش تحبوا هكذا. بزاف بنات يقولوا لي وراه الملح، نسيتي الملح. الملح اكيد راح نديروه، وشنو مع ال goût ديالكم انتو واش تحبوا الملح. voilà البنات هكذا راهي تشربت لي. مع الاخير نزيد له شوية تاع زيت زيتون، يعني واحد البنه اللي في هاد القرنيط en sauce tomate. مع الاخر نضيفي له شوية تاع زيت زيتون والحشاوش ما شاء الله. voilà البنات شوفوا كيفاش خرج. هذا هو le plat ديالنا لنهار اليوم. قرنيط en sauce tomate مع الارز البسماتي. voilà البنات، طبق بزاف بنين وبزاف حلو، ان شاء الله تجربوه وتعطوني رايكم في التعليقات. voilà البنات، لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده.